بسم الله. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها. وبهذا الإعجاز العجيب قد أسلم العديد من علماء البحار بعد اكتشافهم البحر العميق في قاع المحيطات الكبيرة مثل المحيط الهادي وغيره. وهذا البحر العميق تختلف مياهه عن مياه البحر السطحي في درجة الحرارة وفي نسبة الملوحة وفي كثافة المياه، حتى في الكائنات البحرية الموجودة في البحر العميق قد خلقها الله تعالى بدون أعين لأنها في ظلام تام. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. وهذا الظلام التام في البحر العميق ناتج بعد العديد من طبقات الظلام، ظلمة فوق ظلمة فوق ظلمة، وفي النهاية يكون الظلام تاما في البحر العميق. وعندما قام البروفيسور هيل وهو من أكابر علماء البحار بشرح موضوع البحر العميق، ثم التقى بعد ذلك مع مجموعة من هيئة الإعجاز العلمي في القرآن والسنة، فقدموا له شرح ما يقوله في هذه الآية من غير أن يخبروه بأنها آية في القرآن. فبدأ يقرأ أو كظلمات في بحر لجي، يعني بحر عميق. هكذا قال قتادة رضي الله عنه تفسير ابن كثير: يغشاه موج، له موج من فوقه موج، وهو موج البحر السطحي، من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، طبقات الظلام التي كان يشرحها، إذا أخرج يده لم يكد يراها. فبعد قراءته فقال: تمام، هذا هو ما أردت أن أقول. فقالوا له: إنها آية في القرآن. الله أكبر. فحينها تعجب واندهش، ثم قال هذه الكلمات: وإنني لا أجد من المثير جدا أن أجد مثل هذا النوع من المعلومات موجودا في آيات القرآن الكريم، ولهذا فإنني أعتقد أنه لا يمكن أن يتحدث بهذا القرآن إلا الله رب العالمين.